السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حضرت لكم وصفة مخصصة لبشرة الوجه من أجل الحصول على وجه جذاب ومشرق ومضيء كالقمر. هذه الوصفة فقط يجب المداومة عليها لمدة 4 أسابيع كي تقدم لك وجها كريستاليا وجذابا وبشرة صافية متوهجة لامعة وناعمة ومشرقة. هذه الوصفة مخصصة لإزالة البقع من البشرة وإزالة البثور للحصول على بشرة ناصعة تعطيك التبييض وتوحيد اللون وجلد صاف وناعم من غير تصبغات أو حبوب، كما أنها تقضي على آثار الشمس والإسمرار. لنتابع الآن المكونات وطريقة الاستعمال. أول مكون وهو مهم جدا ألا وهو الكركم. نأخذ ملعقة واحدة. الكركم مهم جدا، فالكركم هذا الذي يسمى بالصيدلية المتنقلة، له فوائد لا تعد ولا تحصى سيما للبشرة، ففوائده على الوجه جبارة وجبارة جدا. فالكركمين الموجود أو العنصر النشيط الموجود في الكركم هو أحد أكبر مضادات الأكسدة القوية، فهو مفيد جدا لتجديد البشرة وجعلها رطبة وناعمة. كذلك مهم في مكافحة التجاعيد وعلامات التقدم في السن، مفيد جدا لكل أنواع البشرة سواء العادية أو الدهنية وحتى الجافة والمختلطة. فعال أيضا لعلاج حب الشباب ويزيل كذلك التصبغات الجلدية والإسمرار. فقط الشرط الوحيد هو أن تتحصلي على النوعية الممتازة الجيدة، ويجب تجنب النوعية المغشوشة لأنها ستؤثر على البشرة حين استخدامها. هذه النقطة هي مهمة ومهمة جدا، واجب اتباعها والانتباه لها. وإن كان هنالك تخوف يمكنك أن تشتري أعواد الكركم وقومي بطحنه بنفسك في المنزل تجنبا لأي متاعب. أيضا هنالك تخوف بسيط من لون الكركم، فالمعروف أن لون الكركم صعب إزالته من على بشرة الوجه، لكن لا خوف من هذه الناحية. يمكنك غسل وجهك بماء الورد أو زيت اللوز الحلو أو غسولك اليومي الطبيعي أو حتى زيت الزيتون، بمعنى أن قضية اللون الأصفر لديه عدة طرق لإزالته وبسهولة تامة جدا. فالأفضل هنا هو نتائج الكركم وليس لونه الذي يصبغ على الوجه. طيب، بعد وضعنا لملعقة واحدة من الكركم نضيف كذلك المكون الرابع وهو ملعقة من الليمون. نضع أيضا ملعقة واحدة من الحليب. كذلك نضيف إلى هذين المكونين ملعقة من الدقيق الأبيض. بعد مزج وخلط هذه المكونات جيدا بعضها مع البعض، قومي أولا بتبليل بشرة الوجه بماء دافئ، ويفضل تعريض البشرة لبخار خفيف أفضل من الماء الدافئ. والغاية من البخار الخفيف هو فتح مسامات الوجه. ثم بعد ذلك استعملي هذا المكون على البشرة ودلكي بشرة الوجه بلطف حتى تتوغل المواد الموجودة في هذه المكونات عبر مسامات الوجه، واتركي هذا الماسك على وجهك لمدة 45 دقيقة. بعدها اغسلي وجهك مرتين متتاليتين. المرة الأولى تغسليه بماء دافئ، ثم بعدها اغسليه بماء بارد لإعادة غلق مسامات الوجه مرة أخرى. وتكرر هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع، وبعدها سوف تلاحظين الفرق. ستجدين أن الوجه صار أكثر نعومة وصار جذابا ومتوهجا وناصعا، ولسوف تتحصلين على بشرة صافية نقية خالية كليا من البثور والرؤوس السوداء وأيضا التجاعيد، وهو مخفف أيضا للشعر الزائد، نظرا للمكونات الهائلة التي يحتويها كل من الكركم على وجه الخصوص، وأيضا الدقيق الأبيض والحليب والليمون. هذه الوصفة هي مجربة وفعالة وأثبتت التجربة نتائجها. فالحليب مهم جدا في إزالة الخلايا الميتة وتوحيد كذلك وتوحيد اللون.
حيث يعتبر الحليب مصدرا غنيا بالمواد والعناصر الغذائية الضرورية لصحة الجسم. فالكوب الواحد من الحليب البقري يحتوي على الكثير والكثير من الفيتامينات كفيتامين د وفيتامين بي د وفيتامين بي 12. فالدقيق الأبيض للوجه مفيد جدا لترطيب البشرة ولزيادة نعومتها، خاصة البشرة الجافة. وكذلك هو مفيد في تخليص البشرة الدهنية من الزيوت الزائدة المفرزة عليها. الليمون غني جدا بفيتامين سي الذي يساعد على إنتاج الكولاجين، وأيضا للتقليل من الانتفاخ تحت العين التي تحدث نتيجة لقلة النوم والإجهاد. وهو مفيد أيضا في مكافحة الشيخوخة، حيث يحتوي الليمون على فيتامين سي كما قلنا، والذي يعد أكبر مضاد للشيخوخة، ويساعد أيضا على التخلص من الخطوط الدقيقة والتجاعيد. في هذا الفيديو سنتناول طريقة وكيفية التخلص من حبوب الظهر والكتف، وهي من مشاكل حب الشباب الجلدية المزعجة والمؤلمة، والتي قد تصيب الأشخاص على اختلاف مراحلهم العمرية، ولكن أصعبها هو الذي يظهر على الظهر والكتف، وقد تتطور لتصل الحبوب إلى الصدر والكتفين والذراعين والساقين وحتى الأرداف. ومن أسباب ظهور هذا الحب هو البكتيريا وزيادة إفرازات الغدد الدهنية، لذلك سنخصص وصفة مناسبة لعلاج هذه الحالة. مكونات الوصفة هي أن نحضر ملعقة صغيرة من الكركم، ويفضل شراؤه عودا وطحنه في المنزل، ثم نضيف مقدار ملعقة طعام كبيرة من زيت الزيتون مع ملعقتين صغيرتين من عسل النحل الطبيعي، وفي حال لم يتوفر عسل النحل الطبيعي يمكن استعمال عسل الشفاء. ثم نباشر في عملية خلط المكونات مع بعضها البعض خلطا جيدا حتى تمتزج كل المكونات، علما وأن الكركم يعتبر مضادا للالتهابات وقاتلا للبكتيريا والجراثيم، ويعمل على تنشيط الدورة الدموية، كما يخلص البشرة من الدهون الموجودة في المسامات ويقلل من تهيج البشرة، بالإضافة إلى تحكمه في حجم إفرازات دهون وزيوت البشرة. كذلك الكركم يعتبر علاجا فعالا لمشكلة آثار حب الشباب، فهو يقشر الوجه وبالتالي الحصول على بشرة ناعمة خالية من الشوائب والحبوب على مختلف أنحاء الجسم. طريقة استخدام هذه الوصفة هو أن يتم وضع العجينة المتحصل عليها على المنطقة المصابة لمدة ساعة كاملة، ثم تغسل بالماء، على أن تكرر هذه العملية مرتين يوميا لمدة شهر كامل. يمكن هنا تحضير كمية معتبرة من هذه الوصفة وتحفظ في الثلاجة لمدة 30 يوما. كذلك ننصح بالطريقة الأخرى، وهي أن يتم وضع مقدار ملعقة صغيرة من الكركم في كأس من الحليب الدافئ ويشرب لمرتين يوميا. ويمكن لتسريع النتيجة تحليته بالعسل الطبيعي، لأن الحليب بالكركم مقاوم ممتاز للالتهابات لاعتباره من أهم مضادات الأكسدة الفعالة، فهو يحتوي على مادة الكركمين المطهرة للجسم. هذه الوصفة جد ممتازة لمن يعانون من مشاكل حبوب الظهر والكتف والوجه والصدر وحتى الذراعين والساقين والأرداف، لذلك ننصح وبشدة باستعمالها والمواظبة عليها إلى غاية الحصول على بشرة صافية تماما. في هذا الفيديو سوف نتناول الطريقة الطبيعية الصحيحة والسليمة لعلاج السعال والبلغم، حيث يعتبر السعال من الحالات المرضية التي يتعرض لها الإنسان خلال حياته، خاصة في فصل الشتاء البارد، بسبب انتشار الفيروسات والميكروبات والهواء البارد، فيضر به وبالأوتار الصوتية والرئتين وغيرها من أجزاء الجهاز التنفسي، ويكون عبارة عن كحة تكون إما مصحوبة ببلغم أو ما يعرف بالمخاط، أو تكون الكحة جافة ومؤلمة. لذلك سنتناول الطريقة الصحيحة لعلاج السعال والبلغم. في البداية نسخن نحو كوب من الماء أو أكثر، ونضيف إليه مقدار ملعقة صغيرة من مطحون الفلفل الأسود مع ملعقة طعام صغيرة من الزنجبيل المطحون، بالإضافة إلى ملعقة أخرى صغيرة من الكركم المطحون. يمكن هنا وضع قطعة صغيرة من الزنجبيل أو عود من الكركم في حال لم يتوفر المطحون.
بعدها نضيف مقدار العسل الذي نحتاج إليه للتحلية، وهذا لتسريع النتيجة. نترك المحلول ليبرد بعد حوالي 15 دقيقة، مع العلم أن مزيج الكركم مع الفلفل الأسود يعد من أهم الوصفات الطبيعية التي قدمها الطب البديل للبشرية، وهذا لعلاج العديد من الأمراض والمشكلات الصحية التي تؤثر بشكل سلبي في حياة الإنسان، كونه يجمع بين خصائص مسحوق الكركم الطبيعي الغني بالعديد من المغذيات الرئيسية للجسم مثل الفيتامينات والمضادات الأكسدة. كما تجدر الإشارة أيضا أنه يمكن إضافة عودين أو 3 عيدان من القرفة إلى هذه الوصفة. أما طريقة الاستخدام فإنه يمكن تصفية المحلول أو شربه مباشرة، وهذا حسب الرغبة لديك، حيث يتم شرب هذا المحلول العشبي 2 إلى 3 مرات في اليوم، وسيتم القضاء على الكحة والبلغم في ظرف قد لا يتعدى 3 أيام. لذلك أنصحكم باستعمال هذه الوصفة خاصة مع أولى مؤشرات الإصابة بالكحة للإسراع في القضاء عليها. إذا متابعين الأفاضل، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. لا تنسوا الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو والضغط على زر الإعجاب. لكم مني خالص التحايا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.